السلام عليكم متابعي الكرام، السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله عندنا واحد trajet درنا من كازا لازمور. دابا بقات لي الازمور واحد 30 كيلومتر تقريبا. ما صورتش لكم ال trajet من الاول حيت الطريق عامره، وانا ما كنتش ناوي نصور لكم حيت غير كنرودي في هاد الدبابه، عاودت لها السيلان وكنرودي فيها. المهم دابا الاخوان غنشارك معكم ال trajet ديال الازمور، ومني غنرجع غنشارك معكم ال trajet كامل، فهمتيني. غنمشي نضرب واحد ال tour ان شاء الله في زمور. وبالنسبة الى عجبكم بحال هذا المجال المحتوى ما تنساوش تشاركوا في القناه، ديروا j'aime، التعليقات ديالكم، الراي ديالكم في التعليقات، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم. يلا بسم الله، توكلنا على الله، وان شاء الله نكملوا الطريق ديال الازمور ان شاء الله. يا بسم الله. بالنسبة للاخوان كما شفتوا هذا الموتور يلا خديتو، خديتو فيه شوية الاصلاحات كنقاد فيه ان شاء الله، باش غيكون هذا الموتور ان شاء الله هو المرافق ديالنا في هذه القناة ان شاء الله. غنبقى نسافروا به، نضربوا به ال trajet طوال، نغامروا، نشوف غندوزو به المغامرات. غنكون واقيلا اول مغربي كيضرب trajet طويل بسكوتر، غنديرها ان شاء الله. غنحاول نضرب فيها اطول مسافة ان شاء الله في ال trajet في المغرب. كما قلت لكم الاخوان دابا انا يلاه كنرودي فيه، انا دابا خدام في ال rodage ديالو حيت عاودت لي السيلاندر عاودتو كياكل شوية، كانت واحد السيلاندر قديم. دابا راه غادي تقريبا ب 40، باقي لي شوية الاصلاحات فيه، بحال غادي باقي عندي شوية الاصلاحات خفاف بحال المراية بحال السرج، ومازال غنوصل ان شاء الله. غندير لكم واحد الفيديو خاص بالموتور، غندير لكم هكا باقي في الاصلاحات، وغندير لكم فيديو هو باقي في الاصلاحات، ومن بعد اللي غيكون صافي ساليتو في الاصلاحات وغنوريكم باش حتى الناس اللي غياخذوا موتور مستعمل تكون عندهم واحد الفكرة بالايجابيات ديالها والسلبيات ديالها. هذا الموتور انا غامرت به الاخوان، خديتو ما ديماريش نهائيا، خديتو ربنا مغمضه، والحمد لله، الحمد لله درنا لي دابا en marche، وحنا غاديين به دابا كيتمشى، وغادي ان شاء الله وغنشارك معكم جميع المراحل ديالي كما قلت لكم الايجابيات والسلبيات، والناس اللي غياخذوا الموتور مستعمل باش تكون عندهم واحد الفكرة واش يزعموا ولا لا. بالنسبة للاخوان انا بغيتكم تقول لي واش نقدر نسافر به ولا لا، اش بان لكم في الراي ديالكم، واش نقدر نضرب به ال trajet 500 600 700 800 كيلومتر، واش يقدر يضربها معايا؟ وماشي هادشي زعما 600 ديك 600 500 في نهار واحد، بغينا نضربو ان شاء الله اكبر trajet. علاش لا باش تكون ان شاء الله من طنجه للكويره ان شاء الله نجيبو واحد ال trajet يكون طويل على المغرب الحبيب ان شاء الله. بالنسبة اليوم الاخوان كما قلت لكم انا راه بديت ال trajet ديالي من كازا من الدار البيضاء لازمور، ال trajet ديالي من كازا لازمور، وغادي تقريبا غير ب 20 40. كنحاول باش نطلع الموتور في ال rodage يكون الموتور شوية يساعدنا ان شاء الله اللي غنضربو به الطرقات الطوال. وبالنسبة للاخوان السيلندر اللي درت ليه هو 80، ديال 70 وكنقول لك 80. المهم انا السيلندر ديال 70 هو اللي درت لها الاخوان، يعني الا بغيت دير السيلندر كبير 110 ولا 125 كيخصك تعاود ال groupe، الا عاودتي ال groupe وحدو خاصك 3000 درهم. حنا الان دابا dépanner غير هذا ديال 70، الله يجعل بركة. موتور صغير في هذا الوزن الله يجعل بركة، الا شد لك 60 و 70 راه السلامة هي كلشي، حيت الموتور كيوزن واحد 60 ولا 80 كيلو، انت غادي ب 110 ولا 120 راه كتقلب على راسك على التهلكة. واسمحوا لي الاخوان الا كان الصوت شوية مع حرحر، يلا دزنا بواحد النزله ديال البرد وباقي فيه باقي الاعراض ديالو، باقي ما بغيناش نعسى الاخوان، وبغينا نضربوا ال trajet. ما بغيناش نعسو، بغينا نضربو هاد ال trajet، وفي نفس الوقت كنختبر الموتور ديالي اش فيه. دابا راه كيما قلت لكم، غير ال rodage راه غادي دابا ب 40، غادي دابا ب 40. اول حاجه ما عرفت الصوت، ما عرفتش كيفاش غيتسمع عندكم الاخوان، حيت دار ال casque والكاميرا شويه على صدري. كنتمنى الصوت يتسمع. الطريق الساحليه فيها البرد. المهم كنتمنى الصوت يتسمع ان شاء الله، حتى ناخدو ديك السميطه اللي كدير ال GoPro هنا في ال casque، اللي كدير في ال casque، باش تكون الكاميرا قريبه ليا، يكون الصوت ان شاء الله كيقريب ليا، ما بين نطورو ان شاء الله في المعدات ديال المحتوى، ناخذ الميكرو، ناخذ شي كاميرا تكون مزيانه. حد الان الاخوان قاتلين هادشي. الاخوان هوايه قبل ما يكون محتوى، انا كيعجبني هوايه. راه الامنيه ديالي هو الاخوان يكون عندهم موتور كبير بحال Ténéré، بحال BM، بحال دوك الموتور كبار. الاخوان من صغري عندي ديك الهوايه ديال الموتور يكون كبير. يلا كتاب علينا، خدينا دابا هذا باش دوزت الموتور، ولكن دابا تعرف هاد الوقيته جهدنا باش ناخدو هاد الموتور، غنبداو به ان شاء الله، وما بين ان شاء الله تيسر الامور ناخدو واحد ان شاء الله. ان شاء الله في بالي ان شاء الله غناخد MHT ان شاء الله 125 ولا 300، واحده فيهم. المهم هذيك اللي عندي دابا في l'objectif ديالي، ان شاء الله نخدم عليها باش نديرها. وكنتمنى الله يسهل على اي واحد، اي واحد باغي كيتمنى شي حاجه، الله يسهل عليه، الله يكمل الجميع. كاين شي مناظر هنا الاخوان، يا سلام، مناظر وارد صراحه. انا نخليكم شويه، نخليكم مع المناظر، واخا النغمه ديال الموتور باقي فيها واحد الزينه في الموتور ما كتعاودش. غير نكملو في ال rodage عاد نعاود هاد ال pièce اللي كتزوج في الموتور. دابا بقات لينا 30 كيلومتر لازمور، وغنمشيو نضربو واحد ال tour ان شاء الله وسط ازمور، ونرجعو ان شاء الله لكازا قبل الفطور ان شاء الله.